الكريم. علينا وعليكم. شلونك؟ والله بخير الحمد يعطيك لله. العافية، إن شاء الله يعافيك. ناخذ من وقتك شوي. اي نحن حياك. باي حي احنا؟ حي العمال. حي العمال. هاي 100,000 برنامج مسابقة. تبارك الله بيكم. ابو ايش؟ ابو علي. ابو علي، شلون الهمه؟ والله بخير شلون الحمد لله. صحتك؟ الحمد لله رب العالمين. الله يقويك، شلون تشتغل؟ والله قاعد حاليا ما اشتغلش. الله يقويك. الله يسلمك. نتيجة ايش هاي؟ والله هاي هاون كنت عسكري وصوبت قبل فتحة الطريق وصوبت. رجلينك الاثنين؟ اي والله رجلاني الاثنين. يلا عليك العافية. الله يعافيك، الله يسلمك. تزوجت حضرتك؟ اي والله. علي. ايوه. وين تشتغل؟ ما اشتغل والله، قاعدة. وين بيتكم؟ وين ساكنين؟ هون فوق. ما هذا اخوي البيت؟ بيت اخوي. اي إيه، هون بيته عنده اي. بيت اخوك؟ اي. قلعتكم بيه. اي قاعدين. شنو النظرات الحلوة؟ والله هاي عيني مصوبة، عمل بيها عملية ولابس نظارات. من نفس الاصابة؟ اي والله، اي بس من فترة 20 يوم عملت لها قز زجاجي وزرع قرنية اي. إي الضوء شوي ضايقني والله. حديقة هاي؟ حديقة العمال. حديقة العمال. هاي 100. الله يجزيك الخير. جامع قريب من هون؟ جامع الصفا. هاي وجبة فطور مطعم باباي. حياك على راسي، بارك الله فيك. والله سلامتكم، والله يجزيك. مبروك، السلام عليكم. رمضان كريم، شلونك؟ السنة الأذان؟ إي والله. السنة الأذان؟ نعم. شلون الصيام معك؟ على الله. من ايش هاي رجلك؟ غرغرينا. خليفة؟ ها غرغرينا؟ نعم. الله يقويك، ابو ايش؟ ابو زياد. ابو ايش؟ ابو زياد. ابو زياد. شكو عندك اولاد؟ عندي اربع بنات واربع اولاد وبنيتين. اربع اولاد وبنيتين. وامهم وانا. امهم وانت. يعني ثمانية بالبيت انتم. واحد عسكري وصغار بعضهم مدارس يدرسون. ايوه. يدرسون بالولايات. يعني بس واحد هذا عسكري أيوة. وبقي طلاب مدارس صغار. ايوه. شو تشتغل حضرتك؟ انا كنت بالاتحاد الرياضي. بالاتحاد الرياضي. زوجتك شو تشتغل؟ ناس. بأي حي احنا؟ عمال. وهاي 100,000. الله يرحمه. برنامج مسابقات فرات الخير. الله يرحمه. شكون يسمون الشارع هذا؟ هذا شارع شو اسمه؟ شارع الوراك من فوق. بورسعيد. بورسعيد، هاي 100 النوم. الله يسلمك. الله يخليك، جامع هون جامع هاي وجبة فطور مطعم البيك فروجة الله. من مؤسسة الشهيد. الله يسلمك. مدرسة هون بالعمال. عندك تعال تربح معانا الجنة. انذار. شو اسم المدرسة؟ برهان الدين. برهان دين جم. برهان دين. برهان الدين، هاي وجبة فطور. الله يسلمك. من مطعم بابا. السلام عليكم. السلام عليكم، رمضان كريم، شلونك يا اختي؟ شلون الصحة؟ هلا واهلين يا من اخي. ايش؟ ام محمد. ام محمد. هلا شلونك بك. يا اولاد؟ ولدين وخمس بنات. هاي الحلوة الشي؟ اي. شلونك؟ زينة. شلون اسمك؟ آية. آية؟ أي صفي آية؟ ما أدرس. ليش؟ قد كم سنة عمرك؟ سنة. 18. 18. 18 سنة؟ قري لي سورة بالقرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان لا بس الرجيم. قولي اسمها. اسم سورة بالقرآن. تعرف بس تقرا. بذكر. تعرفين تقرين بس؟ يلا قري. بس أعوذ بالله من قصير. الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ برب الناس ملك الحمد لله رب العالمين، صدق الله العظيم. خلاص صح. هاي 100,000 مبروك. الله يبارك لك، يعطيك العافية اخوي. حي العمال. هاي قسيمة من مؤسسة الشهيد. إيه. مواد غذائية من أي الله صالة للسورية للتجارة. يعطيكم العافية. اذكري لي هون إن شاء الله. شارع بالعمال. شارع بورسعيد. شارع بورسعيد، هاي وجبة فطور مطعم بابا. يعطيكم العافية.